قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. صحيح الإمام مسلم رحمه الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما نسمة المؤمن طائر يلعق في شجر الجنة حتى يرجع إلى جسده يوم يبعث. صحيح ابن ماجه. النسمة يعني الروح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولد الزنا شر الثلاثة. صحيح أبو داود. وقال صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهذا، وأشار بالسبابة والوسطى. صحيح البخاري. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أنفق المسلم نفق على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة. صحيح البخاري. قال أحد الصحابة: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يأمر في من زنى ولم يحصن جلد 100 وتغريب عام. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيد، ولا تجعلوا بيوتكم قبورا، وصلوا علي وسلموا حيثما كنتم، فسيبلغني سلامكم وصلاتكم. الحديث عند الإمام الألباني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قالها أبي ذر 3 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن زنى وإن سرق رغم أنف أبي ذر. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قميص منه ما يبلغ الثدي ومنه ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره. قالوا: فيما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتتل فئتين فيكون بينهم مقتلة عظيمة دعواهم واحدة، ولا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريبا من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. صحيح البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نزل منزلا فقال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيئا حتى يرتحل من منزله. الحديث صحيح عند الجامع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من سحر أو سحر له أو تكهن أو تكهن له أو تطير أو تطير له. الحديث في السلسلة الصحيحة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبحان ذو الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحديث صحيح عند الإمام النسائي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أم سلمة لا تؤذوني في عائشة، فإني والله ما نزل علي الوحي وأنا في لحاف امرأة منكن غيرها. صحيح الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس، فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. صحيح أبو داود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من ينشق عنه القبر، وأول شافع وأول مشفع. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بها نفسه مات على شعبة من نفاق. صحيح مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: